راك خدام وحبيت تحط الاستقالة تاعك، la démission، démissionner، تروح ما تزيدش تولي، تحطها وتروح تستقيل direct ما تزيدش تولي ال poste تاعك، ولا تحطها وتسنى سمانة ولا شهر ولا 3 شهور باش ياكسبتيو لك وتخرج؟ نفترضوا حطيتها وما قبلولكش la démission، قالوا لك ما نقبلولكش الاستقاله، تبقى تخدم ولا تقدر تروح وما تزيدش تولي؟ ما عندهم ما يديروا لك، يقدروا يتبعوك قضائيا ولا ما يقدروش؟ كاين فرق بين استقالة وبين l'abandon de poste، اهمال منصب. وقتاش يكون اهمال منصب؟ 48 ساعة ولا 24 ساعة باش يديروا لك اهمال منصب؟ وكي يديروا لك اهمال منصب فيها عقوبات، فيها متابعات قضائية ولا ما فيهاش؟ كي يديروا لك اهمال منصب ولا دير استقالة نفس النتائج القانونيه. دوك انا حبيت ندير استقاله، je sais que من حقي يمدولي شهادة عمل، من حقي يمدولي شهادة الراتب ولا الاجر. كي دير abandon de poste، اهمال منصب، يمدولك شهادة العمل ولا شهادة الاجر، يمدولك l'affiliation.